الإمام الحسن عليه السلام: أيها الناس، من عرفني فقد عرفني، ومن لم يعرفني فسأبين له نفسي. بلدي مكة ومنى، وأنا ابن المروة والصفا، وأنا ابن النبي المصطفى، وأنا ابن من على الجبال الرواسي، وأنا ابن من كسى محاسن وجهه الحياء، أنا ابن فاطمة سيدة النساء، أنا ابن قليلات العيوب نقيات الجيوب.